بغيت غير الفقيه، بغيت نقول غير واحد الهضره. هو راه متناقض مع راسو، القضية ديال انه هبطي. أنا ما عنديش هنا مجلس المستشارين كنستشروا، لا هذا عنده الحق، لا ما عنده، ما عندناش داك الشيء. حنا هنا ما الله، حنا دوك اللايفات ديال ما عنده الحق ما عندوش الحق، هذوك صحاب الكاسكات وصحاب التحليل، حنا ما عندناش داك الشيء اختي. حنا عندنا برنامج الزواج، اللي يطلع كيتزوج كيهضر على راسو. البسالات سيروا يديروها في لايفات اخرين. حنا بغينا شي وحده تطلع خدامه على راسها باغا تتزوج بهذا السيد. اللي خدامه تكتب لي انا خدامه، انا خدامه. اما وليتي الصوت. صاد الفقيه. صهدتي. السلام عليكم. سلام. ديري كاميرا. واخا السي الفقيه. الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم. ماشي علاش كاميرا الفقيه؟ لا لا، هذا راه لا، هذا راه زاد لوبيا هذا، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. او. اجي تبلوكاج. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. bloque والله لوبيا بالله. اعوذ بالله من الشيطان. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. بغينا شي بنت هنايا يكون عندها ابتداء من 20 عام حتى 30 عام. المهدي ساكن في بلجيكا، خدام على راسو، باغي شي بنت تكون ما بين 20 و 30، تكون خدامه. الا ما كنتيش خدامه ما كاينش الدار، الدار ما كايناش. الدار تدير 40 عام تعيا عاد جلسي شدي la retraite. كاين وما الفقيه. جلسوا تاكلوا، عطاوها الماكلة والحزاق في الضيوف. كاين السلام عليكم. الفقيه معلم. السلام عليكم. من اليوم ما كاينش شي مرة طلع عندي تقول لي تبقى في الدار. والفقيه والحول والفقيه والفقيه والحول والحول. اي راني والحول. حول وراني حول هي، ولكن شنو زادك ولا نقصك؟ اجي مقنفات الكمار، اجي البوال، اجي حمضات القرصون، اجي حمضات القرصون، اجي اللي غيطلع عندي شي مرة هنا تقول لي نجلس في الدار غادي يجري عليها. كتجلسوا في الدار تعطيوها غير النميمة والماكله وتكبير الارداف وتجلسوا على المشاكل والصداعات. المراة ما كاينش جلس في الدار، اخر جي تخدمي، جيبي معلم. ماكلة وليداتك وماكلة راجلك وماكلتك انت. كاينش تجلس في الدار اصلا، اللي فيها الشر راه فيها الشر، كاين واللي غتفسد غتفسد، واللي غتسلقط غتسلقط، سواء خليتيها في الدار ولا خرجتيها تخدم، بحال بحال. اللي بنت الاصل راه بنت الاصل. راه حنا قراونا اساتذة عيالات وكانوا.